تخرج كاش ورقة من البلدية تصيب روحك مزوج. انا مكتوبة بليك مزوجين. ما نديرش jugement. ما نزوج والله غير دوك الضربة. نحيدك. ما تهضرش معايا. جينا victime بزايد في Alger centre. في هاد ال caméra cachée نغلطوا للرجال اللي يجوا للبلديه باش يخرجوا شهادة الميلاد ديالهم. يا درا واش راح يديروا كي نقولوا لهم بلي راكم مزوجين؟ مزوج اخر شنو الخير؟ جيتو كيف كيف؟ Non. اي تخرج لك la mention de mariage لهنا معاها. شنو؟ شنو تهضري اختي؟ الله يشوف. سخريش اختي، غندي وحدي مع هذا، غندي مع هذا، هذا راجلي انا. ولا واش راكي تشوفي فيا؟ لا هذا راجل هذا. اش بيك هبلتي اختي؟ ما نديرش jugement، تبدليها ما كاينش jugement. انت مهبوله نزوج كيما هذا سبب بالله. شنو انت كيما هذا؟ كيفاش نروح نشارع معاها؟ ما على باليش شنو نقعد نشوف فيها كل يوم هذه. غادي تمسخري بيا؟ ما نشوفهاش كاع ديك دوكا، مانيش قادر نشوف فيها. Oui. يرحم باباك. جن واقع. Oui non ما انت مهبوله اختي معاك كيما هذا. واش بيك؟ كوني شوية واقعية. نحكي معاك. انت ماشي niveau ديالي، انت ماشي niveau ديالي انا. يا انت يا دوكا وقت تليفون دوكا. ما تدخليش روحك. كيفاش ما ندخلش روحي؟ نهضر معاك معليش. ما تبلعيش فمك. ما نبلعش انا. واش راح ندير؟ ما تقبلش بيك. انا قبلت بك. ما نقلقش رافيك، ما نقلقش. يعطيك تقلقي نهضر عافاك قسما بالله. واش؟ بلعي فمك. ما نبلعش. لو كنت تشبه بالك، لو كنت تشبه بالك. Apparemment راهو زعفان بزاف. لازم تهضر معاها خويا، لازم. برد قلبي. غادي بيا باينة في بالي تهضر معاك تصلا فيا، راكم خادمينها كيف كيف. حاشا قال لك بايره، انت مهبول بايره. واش راك تشوفي انت اللي باير؟ حاشاك. دير معاها jugement روح. ما نديرش معاها انا، ما نديرش معاك. نحيدك. كيف صابون جديد. شوف فيا، خسر فيا مليح. شوف انت لما نتبع قبل تبدا تبوجي نقعد هنا. ياه شحال يحبس قالي وحده وزوج. اسمعي كيديري بزاف السمين. ارواح ارواح احنا تشيني حيدك. ارواحي نهضر معاك. ما تهضرش معايا، حيدك. تهضر معاك، تهضر معايا لهنايا ماشي برا. راني هضرت معاك. راهو تقلق بالبزاف حتى ما قدرناش نقولوا له بلي caméra cachée. ما توشينيش، ما توشينيش، هضرت ما توشينيش. ها مازال كي قدامي غير بدات تمشي. انا حيدتك حيد جاية دراري على بالك جاية مهبول. حاشاك. اي تبكي خويا. كي تخبط راسها في الحيط واش حبيتني ندير لها؟ ما تهضرش معايا. اختي هذه حابة تلصق، اختي راهي حابة تلصق. انا ما نتزوج بها ما نطلقها. كيما انت ما توشينيش، ما توشينيش بالك. والله غير على وجهك يا اختي، والله غير نضربها. تضرب؟ روح وضرب على بالك صح مرتك تضربني. روح وضرب. تزوجي بيها تلصقي فيا انايا. حاشاك نلصق في واحد كيما انت مهبول. والله غير كنت نضربها. ما تطلقنيش. معاك ولا تطلقها؟ ديها معايا. ما تطلقهاش. دوك هي تلعب بالله نلعب لا تنلعبش، ما نطلقش. هيا معاك. حبت تشينيش. نحيدك. اواه لازم ندوهم ال bureau de jugement باش نفريوها، ولا juste باش نقولوا لهم c'est une caméra cachée. ما تطلقهاش. اكثر ما تطلقهاش. تطلقهاش. C'est bon بطلت انا لقيت المراة صاي ما نطلقهاش. حسيت تعاود تضربها؟ ما نضربهاش خلاص، نضلوا نضربوا. والله غير déranger انت قسما بالله غير déranger. ما تدخليش روحك. كيفاش ما ندخلش روحي؟ مقلق قالت لي متزوج. جيت ندير لك naissance قالت لي متزوج. صحة رمضانكم وتصوموا بالصحة. صحة فطوركم، صحة رمضانكم. راكي مطلقة بعدين يرحم بابك. راكي مطلقة بالتالي.